مرحبا طلاب الصف الثالث مع الحصة السابعة والأخيرة من سلسلة دروس لغتنا الجميلة مع الدرس العاشر عروس البحر والنشيد. هيا نستمع الآن إلى نشيد يافا الجميلة. يافا والشاطئ والبحر ونسيم عطره الزهر والبيارات حواليها جيران ما دام الدهر. الكل يحبك يا يافا السهل الشاطئ والبحر. يافا قلبي يافا حبي وعروس زينها البحر. يافا الجميلة يافا والشاطئ والبحر ونسيم عطره الزهر والبيارات حواليها جيران ما دام الدهر. الكل يحبك يا يافا السهل الشاطئ والبحر. يافا قلبي يافا حبي وعروس زينها البحر. يافا الجميلة. بعد أن استمعنا إلى هذا النشيد الجميل سنقوم بفهم هذه الأبيات حتى نستطيع أن نحفظها. هنا الشاعر فتح الله الدخيل هو شاعر فلسطيني من مدينة أريحة. الشاعر هنا يغني لمدينة يافا. يتغنى الشاعر بيافا ويقول: يافا والشاطئ والبحر وماذا أيضا؟ ونسيم عطره الزهر. النسيم هو الهواء العليل في فصل الصيف وهو محمل بعطر الزهور. وكذلك البيارات والبساتين. ما الذي يربط هؤلاء جميعا؟ جيران ما دام الدهر. من هم الجيران؟ يافا والشاطئ والبحر والنسيم والبيارات، فهم جيران أي متقاربين ومتحابين على طول الزمان. ما دام الدهر أي على طول الزمان، الدهر وهو الزمن. الكل يحبك يا يافا. من الذي يحبك؟ السهل الشاطئ والبحر. السهل طبعا هو الأرض المستوية الخضراء على الخريطة، والسهل مفرد وجمعها سهول، وكذلك الشاطئ مفرد وجمعها شواطئ، والبحر جمعها البحار. يافا قلبي يافا حبي. الشاعر هنا يتغزل بحبه ليافا فيقول لها: أنت قلبي أنت حبي، وشبهها هنا بأنها عروس والبحر هو زينتها. بعد أن فهمنا هذه الأبيات سنقوم بحفظها قراءتها أولا أكثر من مرة بطريقة مغناة كما سمعنا. والآن ننتقل إلى الأسئلة الشفوية. ما اسم الشاعر؟ صحيح، الشاعر هو فتح الله الدخيل. لمن كان يغني الشاعر؟ كان يغني لمدينة يافا. من هم جيران يافا كما في الأبيات؟ الشاطئ والبحر والنسيم والبيارات. من شارك الشاعر في حب يافا؟ السهل والشاطئ والبحر. بماذا شبه الشاعر يافا؟ شبه يافا بالعروس وزينتها البحر. نستخرج من الأبيات. هذه الأبيات أمامنا حتى نستطيع أن نستخرج هذه المهارات. أولا، لام قمرية، كلمة بها لام قمرية. البحر صحيح، هل هناك كلمة أخرى؟ البيارات، جميل. لام شمسية، الشاطئ، وأيضا الزهر والدهر. مدينة، في هذه الأبيات مدينة فلسطينية. يافا، كلمة تدل على مفرد. الشاطئ، البحر، السهل، عروس، جميعها
كلمات تدل على المفرد. تاء مبسوطة. البيارات، كلمة تدل على الجمع. هيا نبحث. صحيح، البيارات والجيران. أسلوب النداء: يا يافا. في جسم الإنسان: قلب، يافا قلبي. قلب موجود في جسم الإنسان. الآن سنقوم بكتابة هذه المهارات ونقوم بحلها في الدفتر بمفردنا، ثم نقوم بقراءة هذه الأبيات أكثر من مرة بطريقة مغناة ونحفظها كما سمعنا سابقا. وانتظروني مع فيديو جديد ودرس جديد من دروس لغتنا الجميلة، مع تحيات معلمتكم منال حماد مطر.